نظر عندك العيون الثنتين. لا اله الا انت سبحانك. انا حصنتكم عشان كذا تحصنوا. بصوا يا جماعه، والله قاعد في امان الله لقيت دول بيتهزوا لوحدهم، مفيش حد في الاوضه والله. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، اعوذ بالله. باب قالوا بتاع حوالي 5 دقايق الملاك اتحرك بهذا الوضع لوحده. في انا لا ادري. السلام عليكم، ازيكم واهلا بيكم في قناة ونس. اهلا بيكم في حلقة جديدة من حلقات الرعب، بس النهاردة مش اي رعب، النهاردة حلقة من حلقات رعب العرب. وحلقات رعب العرب للي ما شافهاش نازل منها جزئين، هسيبها لكم في الوصف وفي اول تعليق مثبت، يبقوا خشوا اتفرجوا عليها هتعجبكم. ولما اقول رعب العرب يعني رعب من العيار التقيل، فخلي بالكم، حصنوا نفسكم ويلا بينا. بس قبل ما نبدأ حابة أفكركم ما تنسوش تعملوا سبسكرايب ولايك، ما تنسوش برضو تدخلوا على القناة التانية هتلاقوا عليها فيديوهات هتعجبكم. صلوا على نبينا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام، ويلا بينا ندخل على الفيديو على طول. أول فيديو معانا من اليمن. الفيديو ده أخذ انتشار رهيب جدا بسبب إنه يقال إن في واحد في محل بقالة بسيط، بس المحل ده بيفتح 24 ساعة. حوالي الساعة 2 بالليل دخلت واحدة في محل البقالة، بس الراجل أول ما شافها اتخض ورجع لورا، والست اول ما دخلت قالت له انت مشغل قرآن ليه؟ ويقال ان الراجل سمع الست نبرة صوتها بتتغير وملامح وشها بتتغير. الست وشها كان شاحب تماما ورجلها فيها حاجة غريبة جدا، فعلى طول الراجل حس ان اللي قدامه ده مش انس، اللي قدامه ده جنية، خصوصا لما سألته انت مشغل قرآن ليه؟ فالراجل طبعا خاف وفضل يهودها في الكلام. قالت له انا عايزة فلوس، قال لها لا مش معايا. لما حس ان هو بدأ يخاف راح فعلا وطفى القرآن، ودي طبعا كانت حاجة مش صح، ولكن هو الراجل خاف من المنظر اللي شافه قدامه داخل عليه في نص الليل، فاتصرف بطريقة عشوائية شوية. ولو لاحظتوا فعلا في الفيديو الست شكلها شاحب جدا، ولكن في ناس بتقول ان الجن لما بيتمثل على هيئة بشر او انسان او حيوان او ايا كان ما بيكونش ليه ظل. في الحقيقة انا بحثت حول المعلومة دي كتير جدا، ولقيت ان المعلومه دي ملهاش اي اساس، ملهاش اي صحه، ولا في السنه ولا في الدين ولا في اي حاجه. مفيش اي حاجه بتقول ان الجن لو تمثل على هيئه حاجه ماديه ما يكونش ليها ظل. واتضح ان المعلومه دي من تاليف البشر، يعني الناس هم اللي اخترعوها كده وبقت متداوله بين الناس، ولكن هي في الحقيقه ما لقيتلهاش اي صحه، ولكنها معلومه مشهوره جدا جدا. فانا هسيبكم تتفرجوا على الفيديو وتدققوا جدا في التفاصيل. اتفرجوا. ملاك أكتبه ولا ولا حاجة. طيب حاضر والله. من مات عليك؟ ها؟ من مات عليك؟ ولا واحد. والله أشيل غلط. ما أدري شيء، ما عاد نزوجها. يا والله ما. طيب. أنا عليا طيب. غريب مش كده؟ في أقوال تانية وتعليقات لبعض الناس بتقول إن دي ست يعني ممكن تكون مدمنة أو يعني بتشرب مخدرات، فدخلت في نص الليل بتحاول إن هي تاخد فلوس من أي حتة، فعشان كده وشها برضو شاحب، وعلشان كده برضو كلامها يبان ملخبط لما بتقول له ما تخافش مني أصلا أنا ملاك، طب أنا عايزة فلوس، طب أنت في حد ميت عندك. ولكن برضو يعني في ناس بتقول ان هي لا، الست يعني عقلها مش كامل وحاولت ان هي تدخل، بس فالراجل خاف منها، بتمشي كده في نص الليل وخلاص. ولكن هو الراجل عايش في المكان، عمره ما شافها قبل كده، عشان كده اتخض من شكلها. ولكن الحقيقة الكاملة كانت عند صاحب البقالة. صاحب البقالة نفسه طلع في فيديو وحكى اللي حصل له بالظبط، وايه حقيقة الست اللي دخلت له دي. اسمعوا بنفسكم. الحقيقة انه بعد 3 ايام اكتشفنا ايش يعني تابعنا الموضوع، فلذلك على اساس انه حصلنا ناس من اقاربها يقولون انه ايش، انه طلعت من البلاد فيها اسحار، نسال من الله ان يشافيها. فيها اسحار، عده اسحار. في طلعت عندهم يعني في منطقه قريب اللي هي ال50 قريب من المذبح، على اساس يعالجوها.
في نفس في ليلة من الليالي، أنتم عارفين اللي فيها أسحار وفيها مس وهذا يتصرف أحيانا بدون يعني لا إراديا. فلذلك اللي كان فيها يمكن مشاها على إرادته، فنزلت مسافة كبيرة من 50 إلى مذبح، فنزلت منها هناك فشافتني فاتح قرآن، مش إني نازلي لي شخصيا، هي ماشية عادي. أنا شفت الكاميرا اللي يعني اللي في الشارع ماشية طبيعي، اللهم إنه شافتني فاتح قامت أيش دخلت لعندي. يعني في النهاية دي كانت إنسانة حقيقية ولكنها ممسوسة فيها سحر، وسابت بيتها وخرجت بره البيت وسابت أهلها وبدأت تمشي لأنه السحر مأثر عليها، ده تأثير السحر مش أكتر. ولما دخلت قالت له أنت ليه مشغل قرآن؟ ده بسبب اللي فيها برضو، لأنها بتتأثر بيه. وده يقول لكم إنكم لازم تدوروا على الحقيقة، ومش أي حاجة تشوفوها تصدقوها على طول. صحيح الجن موجود، صحيح الحاجات المرعبة وتفاصيلهم المزعجة بتحصل في الحقيقة، ولكن برضو لازم نسمع الحقيقة. الفيديو التاني من صفحة شاب اسمه كيرو أو كيرولوس، وولد شاب عايش في منطقة ريفية. عندنا في أهل الريف بيكون الأهل بانيين بيت كامل، بيكون الدور الأول للأب والأم، التاني للأولاد، والتالت وهكذا، يقعدوا يبنوا أدوار بقى لأولادهم يعيشوا فيها يتجوزوا فيها وهكذا. فالشاب ده قرر ان هو يسيب بيت اهله، هو ما اتجوزش لسه ولا بيته حتى كمل، يعني البيت حتى باين ان هو مش متبيض مفيهوش حاجه، ولكن هو قرر ان هو يحب العزله يعني، فيعيش لوحده في البيت اللي هو اهله بانينه له في الدور اللي فوقيهم على طول. ولكن من ساعه ما طلع علشان يعيش لوحده وهو بيشهد ظواهر غريبه جدا جدا. في مره وهو نايم بيحكي، بيقول هو مصور الكلام ده، بيقول انا لقيت الباب بيخبط، ده بيت اهلي، مين اللي هيجيني في نص الليل يعني؟ ماشي ممكن يكون حد عايز حاجه. بيفتح الباب ما لقاش اي حد، فدخل نام تاني فيلاقي الباب بيخبط تاني وهكذا. اتفرجوا من اللي بيحصل معايا. الباب دلوقتي انا الساعة دلوقتي بالظبط 3 الا تلت. المهم ان الباب كان بيخبط، فتحت ما لقيتش حد، قفلته تاني لقيته بيخبط. اول ما اتكلمت لقيت الصوت سكت. انا والله العظيم الواحد بقي تعبان جو من الشقة دي، انا شقتي بس بقيت تعبان جو والله العظيم. انا تعبت يا دي نوم على الله اكبر. الله هنزل انام تحت جنبهم. الفيديو اللي جاي بقى العمار اللي موجودين معاه حاولوا ان هم يزودوا الجرعه شويه يعني، بس هو برضو متعايش الولد مع الوضع، ولكن برضو هو خايف جدا، كان واضح جدا انه خايف في الفيديو ده. اتفرجوا. اتفضل. ما تتفضلش والله. طب ايه والباب ما فيش، الباب ما فيش حد يعني، ما فيش حد، انا مش عارف في ايه. اشغل لك عفاريت الاسفلت ولا اشغل لك ايه؟ طيب انت عايز ايه؟ انا قلبي بينبض بطريقه. دقيقه بس اوريكم حاجه، بس اوريكم حاجه. دقيقه. شقه ما فيهاش اي حد، باب متربس. دقيقه. مفيش اي حد. مفيش اي حد خالص. يا ترى انتوا ايه رأيكم في الكلام ده؟ الولد لسه بيشهد الظواهر دي لحد دلوقتي، وكل يومين او 3 بيصور فيديو من الفيديوهات دي، ولسه المشكلة ما اتحلتش عنده نهائيا. ولكن في بعض الايام الظواهر دي بتهدى شوية عنده، يعني بيصور فيديو بيقول لا انا الحمد لله النهاردة ما حصليش حاجة، وبيصور فيديو عادي خالص للمتابعين اللي عنده، ولكن مفيش اي حل لقاه لحد دلوقتي. الفيديو الثالث بقى عندنا برضو زي الفيديو الاول من اليمن. في شهر 2 2024 انتشر فيديو لشاب يمني نايم بيتكلم بصوت كده واضح، ولكن هو مش موجود، مغيب تماما، نايم كأنه في غيبوبة ولكن بيتكلم. الفيديو انتشر بسرعة رهيبة، ولما سألنا ايه حكاية الشاب ده يا جماعة قال ان هو اسمه احمد الصبيحي،
من اليمن، والفيديو اللي انتشر ده كان هو جوه محاكمة للجن. الجن واخدينه حاجة شبه الإسقاط النجمي كده، واخدينه بيحاكموه. طب ليه يا جماعة بيحاكموه؟ احكي لكم القصة من الأول. القصة بتبتدي إن أحمد ده شاب كان بيخدم في الجيش، جيش بلده، وكان محطوط في حتة نائية جدا في الصحراء، وكان معروف إن الحتة دي في الصحراء بتكون مليانة جن، وهو كان لوحده تماما، واخد تعليمات إن أي حد يقرب من حدوده يبدأ يهدده، وبعد كده لو قرب خالص لأن دي حدود عسكرية، واخد تعليمات إنه لو حس إن أي حد قرب فعلا من الحدود دي يطلق النار على طول. فأحمد شاف من بعيد كده إن في هالة سودة، كأن في حد، طبعا هو ضلمة فمش شايف قوي، فحس إن في حد بيقرب عليه، الهالة دي عمالة تقرب عليه. ففضل ينذر اللي قدامه ويحذره، ما تقربش، دي منطقة عسكرية، أنت مين؟ مفيش فايدة، الهالة دي عمالة تقرب له. فأحمد طبعا واخد تعليمات إنه يطلق النار على طول، فأطلق النار. بعدها على طول لما أصحابه سمعوا صوت ضرب نار جم علشان يلحقوه، فلقوه مغمى عليه، ولقوا بعيد شوية كده جنب منه تعبان ضخم ميت مضروب بالرصاص. ومن بعدها أحمد بدأ يدخل في غيبوبة، يبدأ يتكلم كلام مش مفهوم، يبدأ يحس بكوابيس مزعجة، حياته ما كانتش مظبوطة تماما، الولد ما كانش قادر يصلب طوله بمعنى أصح. عرف اللي حواليه كلهم إن اللي ظهر لأحمد ده كان جن، واللي أكد الكلام ده هم إنهم جابوا لأحمد شيخ، ولما الشيخ ابتدى يقرأ عليه ويتواصل مع الحاجة اللي مسته أو اللي بتتكلم على لسانه، اتضح إن اللي مات ده كان فعلا جن شاب، وأبوه حضر في أحمد واتكلم على لسانه، وأبو الجن اللي مات ده قال إن أحمد ابنكم قتل ابني، وإن احنا عايزين القصاص، إن أحمد يتقتل زي ما ابني اتقتل. طبعا الشيخ اللي بيري أحمد حاول يتواصل مع أبو الجن ده وقال له، طبعا أنا عارفة إن أنتم ممكن تكونوا بتسمعوا حاجات غريبة، ولكن اللي متعودين على حكايات القصص والجن والكلام ده يمكن متعودين على اللي انا بقوله ده. الناس اللي حضرت قبل كده رؤيا او شافت الكلام ده عارفه ان الجن ممكن يتكلم على لسان البشر عادي جدا، وممكن يتكلم بصوته كمان او بصوت الجن نفسه، او يتخن صوت المريض او اللي عليه الجن ده. المهم هنرجع للقصه تاني، ان الشيخ اللي بيرقي احمد حاول ان هو يفهم والد الجن اللي توفى ان احمد كان بيأدي مهمته بس، وانه ما كانش يعرف اصلا ان اللي حضر ده جن. ولكن والد ووالدة الجن اللي كانوا مصممين جدا على القصاص قالوا ان احمد الانسي، احمد الصبيحي، لازم يحضر محكمة الجن. في ناس ممكن تشكك في فكرة ان الجن فعلا بيتمثل على هيئة انسان او حيوان او تعبان. حقيقي الجن بيحب جدا انه يتمثل على شكل تعبان، وكتير من الجن دي معلومة انا سمعتها كتير، انه في جن كتير بيحب يتمثل في هيئة تعابين. ولكن فكرة ان الجن يتمثل على حالة مادية دي مش حاجة سهلة، ودي مش حاجة ان هو بيعملها على طول واي جن يعملها، لا دي مش حاجة سهلة بالنسبة لهم خالص. وحتى لما بيتمثل ما بيكونش كامل، ما بيكونش شكل كامل، هو ممكن يديك انطباع، ممكن يديك خيال، ممكن في الضلمة يظهر فتحس انه بني ادم، ولكنه ما بياخدش الشكل الكامل للبني ادم، ما يقدرش يعمل كده. ولكن ياما ناس حكت انهم شافوا مثلا قطط، شافوا حيوانات، شافوا تعابين. ولهذا الرسول صلى الله عليه وسلم قال لنا انه اول ما نشوف حاجة من عمار البيت او حيوانات، وخصوصا الحيات والتعابين، ان نحرج عليهم 3 مرات، يعني نقرا ادعيه وتحصين كدعاء للتحريج علينا ان احنا نحمي نفسنا ونحصن نفسنا منهم قبل ما نحاول ان احنا نأذيهم او نقتلهم. فوصانا اننا لو شفنا تعبان او حيه او حد او حاجه متمثله على هيئه كائن غريب في البيت نحرج عليه 3 مرات. فان ذهب ماشي خلاص مشى، لو عاد فهو شيطان فاقتلوه، خلاص. وساعتها احنا مش هنتأذي منهم. علشان في ناس بتقول هو ممكن الجن يتشكل على هيئة حاجة مادية وفيتقتل فيموت فعلا، يموت بالرصاص فعلا او بالنار. ممكن ده يحصل، وده اللي انا التمسته من حديث الرسول صلى الله عليه وسلم، انه لما قال حرجوا عليه 3 مرات على الحاجة دي، فلو مشت خلاص، ولو رجعت تاني يبقى هي شيطان فاقتلوه يعني اذا هو بيموت فعلا. واتضح ان الجن دول كانوا جن مسلم من قبيلة اسمها آل شيخ، وعايشين في شبوة في اليمن، أو في شبوة في اليمن. وبالفعل خلوا أحمد يحضر المحكمة دي، وإن أحمد حاول يدافع عن نفسه كمان. يعني اتفرجوا كده على الفيديو هتحس إن هو بيتكلم معاهم، بيحاول يشرح لهم إن هو مش عامل كده قاصد. اسمعني الله يرضى عليك، اسمعني الله يرضى عليك أخي، تعال ما عليك، تعال حرام أحمد بيسكنك،
بمشيخك على كل القبائل عشبه، والله لا تمشيخني على قبائل العالم كامل. بعد المحكمة دي وبعد الفيديو ده ما انتشر، شافوا شيخ من بلد تاني بره اليمن، فقرر انه يتواصل مع اهله ويتواصل مع احمد علشان يبدا يعالجه بالقران. وفعلا تواصل معاه اونلاين وبدا يقرا عليه من خلال الشاشات، واحمد الحمد لله بدا يتحسن. مفيش اي تفاصيل اعرفها عن الموضوع، معرفش اي تفاصيل ازاي هو عالجه بالظبط او قرا عليه ايه او حاول او المحكمه دي خلصت على ايه، ولكن انا بحكي لكم القصه زي ما هي، ولا ضايفه عليها حاجه ولا منقصه منها حاجه. الناس اللي من اليمن يا ريت يفيدونا في التعليقات ويقولوا لنا الشيخ عالجه ازاي بالظبط. الحمد لله احمد دلوقتي بصحه وبخير، ودي المعلومات اللي نعرفها لحد دلوقتي. يا ترى صادفكم حاجه زي كده او حاله زي كده قبل كده؟ الفيديو اللي جاي ده من اكاونت اسمه وائل حمزه. وائل عايش في الكويت، متغرب مع اسرته زوجته وطفله، ولكن من ساعه ما عاش في البيت اللي هو فيه ده وبيواجه حاجات غريبه شويه. فمن ضمن الحاجات اللي صورها وهو مركب كاميرا في البيت، كان نايم كده على الكنبه في الصاله، فحس بحركه حواليه، حس ان الغطا بيتسحب من على جسمه والحاجات عماله تقع من على الكنبه. طبعا هو عاش فتره في البيت فاتعود على الحاجات اللي بتحصل له دي، فبقى الموضوع بالنسبه له يعني ايه، خلاص انا عارف ان في هنا حاجات عايشه معايا وانا بتعامل مع الموضوع عادي، بل وبتعامل مع الموضوع بصدر رحب وبفكاهه كمان، ان هو بيهزر معاهم ويضحك معاهم، اللي هو خلصوني بس اعملوا اللي انتوا بتعملوه ده، بس انا عايزه انام. اتفرجوا. لا كده مش هينفع، لا كده مش هينفع. لا خير وبعدين وبعدين عاملين خلاص كل حاجة على الأرض، ممكن أنام بقى عشان عندي شغل الصبح. ولا الترابيزة بتعمل إيه أصلا؟ مش مع إخواتك أنت؟ لا مع إخواتك. ايه رأيكم؟ تفتكروا الفيديو ده حقيقي؟ بصراحة أنا مش قادرة أحدد. هو كاتب على الأكاونت بتاعه إن الأكاونت ده هزلي وضحك وفاني، هو لحد دلوقتي لسه بينزل الفيديوهات بتاعته دي ولسه بيحصل له حاجات. أنا ما عرضتلكمش كمان كل الفيديوهات اللي عنده، أنا ظهرت لكم الفيديوهات اللي جابت أكتر عدد من المشاهدات واللي حيرت الناس. ساعة ما قطع هم بيعملوا معايا كده، أنا أقول لك فأنا هقوم أضرب أمك بالجزمة عشان القرف ده. لا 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 كده ما ينفعش. لا لا ايه ده ايه المنظر ده؟ يعني انا مش فاهم انت انا موريش غيرك، انا ما عنديش في الشقه عفاريت غيرك، انت ما عندكش بني ادمين غيري تخوفهم؟ مش فاهم يعني ايه انت واقف لي على الحمام؟ عايز تخش الحمام مثلا؟ انت عايز تقنعني انت لو دخلت الحمام هتعمل حاجه؟ انت كلك قد كده، يعني انت اخرك هتخش تطفي في الحوض وتخرج بعد كده. انا مش سايبك في الصاله. اعوذ بالله مش ترجيم كده في لا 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 كده انا مش موافق. لا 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 كده مش هينفع. لا لا انا مش موافق. لا يلا خد صاحبك يلا غور من هنا عن ابوك ولاد كلب. بص باعك اختفى. في الكومنتات الناس حتى مش قادره تحدد هل اللي بيحصل له ده حقيقي ولا هو بيهزر وبيمثل. يعني هم عنده على الاكونت مش قادرين يحددوا هم كمان. فبجد لو هو الفيديوهات اللي عارضها دي، خصوصا الفيديو الجاي ده اللي انا هعرضه لكم دلوقتي، لو الفيديو ده بجد تمثيله مش حقيقي، فبصراحه هو عامله بطريقه. اتفرجوا. ده بص بقى الواحد بالليل قاعد لا ده بيتحرك كده مع نفسه، مش فاهم يعني ده مفيش هوا مفيش. انا حتى التكييف الريش بعيد عنه، يعني حتى المناديل جنبه ما بتتحركش، فده بيتحرك كده الواحد يقول ايه ايه ده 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 يتحرك كده الواحد يقول ايه ايه ده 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 بقى ايه ده في ايه ده جه منين ده؟ يا نهار ازرق.
لا لا لا، يلا نروح ننام. شايفين اللي ظهر ورا الكرسي؟ يعني هو لو تمثيل فهو عامله ومصوره باحترافيه. بعدين الحاجه اللي ظهرت ورا الكرسي دي انا مش عارفه هي ظهرت منين، يعني مفيش اي مسافه بين الكنبه والحيطه بحيث ان حد يقف فيعمل الحركه دي. في نفس الوقت الكرسي بتاع البيبي ده الباونسر ما اعتقدش ان في حد ممكن يقدر يقف وراه، صعب جدا. فممكن نقول مثلا ان هو منتج الفيديو، معقوله قدر يمنتج الفيديو برضه بالاحترافيه دي؟ انا مش شايفه في الفيديو اي طريقه مونتاج. حاولوا تحللوا الفيديو كده معايا واكتبوا لي رايكم في التعليقات ايه، يا ترى اللي هو بيعمله ده تمثيل ولا دي فيديوهات حقيقيه؟ اكتبوا لي في التعليقات. الفيديو اللي جاي ده مش لواحد عربي، ولكن الفيديو مرعب بجد. بيقول الراجل ده ان هو عايش مع بنته وبيسمع اصوات دايما طالعه من اوضه بنته، وان بنته بتفضل تتكلم مع حد او حد بيتكلم معاها. فكرة ان هو بيسمع اصوات من اوضه بنته وخلاص، يوم واثنين وثلاثه، فجاء اليوم الرابع علشان يصور البنت ويوثق اللي هي بتعمله. لقى البنت قاعده مديه ظهرها للباب على السرير، ولما دخل على بنته اترعب. اتفرجوا. هيمي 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 شفتوا الراس اللي طالعه من ورا البنت؟ راس شكلها مرعب وباين جدا انها مش شخص، مش انسي، مش حقيقي، كانه جن او شكل طفله، ولكن مش انسيه. والطفله دي اختفت تماما لما الاب دخل الاوضه. وانتوا سامعين صوت ان البنت بتتكلم او في حد بيتكلم قدامها، هيمي ولكن الاب جاي يصور ما لقاش اي حاجه قاعده مع البنت، والبنت ساكته تماما كانها مذهوله او كانها معميه. تقدروا تفسروا الفيديو ده بايه؟ اكتبوا لي في التعليقات. مقطع معانا هو للشيخ فهد القرني. الشيخ فهد هو شيخ مفسر احلام وشيخ للرقيه الشرعيه، راقي شرعي يعني، وبيفتح بثوث مباشره كل فتره كده على تيك توك، فيبدا الناس يقولوا له او يحكوا له احلامهم ويبدا هو يفسرها. بيجي له كده على كذا فتره ناس بتكون ممسوسه او مسحوره، يبدا الشيخ يتكلم معاهم، يعرف اللي عندهم ايه، ويبدا حتى لو هم عندهم رؤيه يفسرها لهم، وحتى يبدا ينصحهم ازاي يرقوا نفسهم او حتى يرقيهم ويلقي عليهم رقيه شرعيه. ولكن في حاله تحديدا اتصلت بالشيخ، الحاله دي رعبت كل الناس الموجوده على البث المباشر. في الحقيقه الشيخ متعود على الحالات اللي زي دي، ولكن الناس كانت مذهوله من اللي سمعته واللي حصل. علشان كده الشيخ اول ما الحاله دي كلمته هو عرف على طول ان هي فيها حاجه مش مظبوطه، وعلشان كده حصن الناس اللي موجوده في البث كلهم وبدا يقرا عليهم ادعيه واذكار قبل حتى ما يبدا يتكلم مع الحاله باستطاله شويه او يفسر لها اي حلم هي قايله عليه. انت تبغيني افصل الاول والتالي وكل شيء والاحداث اللي افصلها حتى بالملي من الف حتى ياء. تبغيني اعطي بالمجمل؟ اعطيت بالمجمل، وانا ارى انه بالمجمل افضل حفاظا لك وحفاظا على سريه الحياه وحتى تسلمين من اذى الشياطين. اول شيء حصنتك بلا اله الا الله، وحصنتك برب الفلق من شر ما خلق، وحصنت كل من يحضرنا في هذا البث وذريتي وآل بيتي وكل من يسمعني وكل من يخصني ويخصكم ويخص كل مسلم. حصنتكم برب الفلق من انتقام وأذى ما خلقه الله سبحانه وتعالى من شياطين الإنس ومن شياطين الجن. أسأل الله أن يحفظكم عن أيمانكم وشمائلكم ومن ورائكم ومن أمامكم ومن فوقكم، وأعيذكم وأعيذ نفسي وذريتي ومنزلي بعظمة الله أن نغتال من تحتنا أو يغدر بنا من الشياطين. واحد من أبنائك تحسين أنه تعبان أكثر من الثاني وربما تخافين عليه أنه أنت تفقدينه أو يحدث له مكروه. جدا يا شيخ. قولي إيه بس. نعم. أيوة. واحد منهم، واحد تشوفين أنه لا باس أيوة. فيه. أيوة. لكن واحد عليه خطر، تشوفين عليه خطر جدا يا شيخ جدا. كيف النظر عندك؟ العيون الثنتين. الحالة يبان عليها ان هي ممسوسة او مسحورة. الفكرة ان هي بتقول ان هي جواها مارد، المارد ده هو اعتى ملوك الشياطين والجن، وبتقول انها حلمت برؤية شافت فيها الشيخ فهد قبل حتى ما تكون عارفاه على الحقيقة وقبل حتى ما تشوفه على السوشيال ميديا، وتقال لها في الحلم ان الشيخ ده هو اللي هيرقيكي، هو اللي هيعالجك، لحد ما فعلا
عرفت ان الشيخ ده موجود على الحقيقه، وان الشيخ فعلا مراقي شرعي، وهي في الحاله اللي هي فيها دي بقالها 2 سنين كاملين. واول ما شافت الشيخ حاولت بكل الطرق انها توصل له، ولما وصلت له حصل اللي هتشوفوه ده. اتفرجوا. طيب يا شيخ، أنا قبل 4 سنوات رأيت رؤيا. أنا ما أعرفك ولا عمري شفتك إلا في هذيك الرؤيا. أول ما شفتك قلت الرجال هذا عالجني، أنا متأكدة إنه معالجني وقاري علي في مكان وين ما أدري، ريحته أعرفها، والله يا ريحتك يا شيخ إني أعرفها. ونظرة عيونك الحادة وأنت تقرأ علي شفتها، بس أنا ما عمري شفتك. أخذت صورتك أرسلتها للوالد، قال ما عمره قرأ علينا. طبعا أبوي مسحور سحر من 30 سنة يا شيخ، وش السحر هذا شاملنا كلنا. قال لي سحر أبوك الله يكرمك ويكرم السامعين في البيارة. من بعده يا شيخ، من بعد ما تكلمت أنا أطمس كل شيء، منامات ما عاد أشوف، فجأة تعب شديد وغريب جدا. رجال يتكلم ما يتكلم نهائيا، ما يتكلم، ولكن صوت جهوري يطلع من حلقي. ثعبان، هو ثعبان يا شيخ، يلويني كلوي الثعبان بالضبط. انت تبغيني افصل الاول والتالي وكل شيء والاحداث اللي انت شفتيها، انا مستعد افصلها حتى بالملي من الف حتى ياء. تبغيني اعطي بالمجمل، اعطيت بالمجمل، وانا ارى انه بالمجمل افضل. كيف النظر عندك العيون الثنتين؟ لا اله الا انت سبحانك. انا حصنتكم عشان كذا تحصنوا. حصنتك بلا اله الا الله. حصنتك الله. حصنتك بلا اله الا الله، وحصنت كل من يحضر في هذا البث بلا اله الا الله، وذريتي ومنزلي. استودعت فيكم الله، استودعت فيكم الله، استودعت فيكم الله، استودعت فيكم الله الذي لا تضيع ودائع خير الحافظين. اللهم اكشف عنها السوء، اللهم اكشف عنها السوء، اللهم اكشف عنها السوء وفك رهانها. اللهم فك رهانها، اللهم فك رهانها، اللهم فك رهانها، اللهم فك رهانها، اللهم فك رهانها المرهونة، اللهم فك رهانها المرهونة، اللهم فك رهانها المرهونة من السحر والحسد والعقد. اللهم فك رهانها المرهونة إنك على كل شيء قدير. اللهم يا حي يا قيوم احجب عنها وعنا وعن كل مسلم أعين الشياطين. اللهم احجب عنها، اللهم احجب عنها، اللهم احجب عنها. اللهم يا حي يا قيوم، اللهم يا حي يا قيوم، اللهم يا حي يا قيوم احجب عنها أعين الشياطين ومسهم وأذاهم وحسدهم، إنه على كل شيء قدير. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا شو اسم الولد؟ شو اسم ولدك؟ شو اسم ولدك؟ ردي عليه. زي ما شفتوا كده الشيخ قبل حتى ما يبدأ يفسر الحلم بالكامل بدأت هي تطلع أصوات الحاجة اللي سكناها أو الحاجة اللي بتتكلم على لسانها دي. في الحقيقة إن المريض المس أو السحر أو الكلام ده لما بيوصل للمرحلة دي إنه الجن بيتكلم على لسانه، بيبقى في مرحلة متأخرة خالص، وفي مرحلة قريبة جدا جدا برضو من العلاج. وده كلام الشيخ فهد. في الحقيقة إن الشيخ فعلا تواصل مع الست دي وجوزها وأولادها وقدر يوصل لهم، والست دي حالتها الحمد لله دلوقتي كويسة جدا وكل حاجة راحت من عليها. ربنا يا رب يشفيها ويشفي كل حد مسحور أو ممسوس أو محسود. في الفيديو اللي بعد كده للشيخ فهد برضو، ولكن اللي كلمه أو المتصل المرة دي كان راجل كبير في السن. في معلومة بس عن الشيخ فهد، هو انه لما بيجي يتكلم مع شخص ممسوس او مسحور مش بيرضى ان هو يحاول يطلع اللي جواه او يخلي الجن يتكلم بلسانه، لان لما بيحصل كده المريض بيتعب جدا. هو بيحاول ان هو يوصل المريض لمرحلة ان هو يساعد نفسه ويحاول يقرأ على نفسه علشان ده يخرج بدون اي تعب او مجهود. انا هسيبكم مع الفيديو، انا مش هحكي اللي فيها، هسيبكم انتوا تسمعوه بالكامل. اتفرجوا. بسم الله الرحمن الرحيم. احسنت. اللهم صل على سيدنا محمد. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، اعوذ بالله من الشيطان، اعوذ بالله من الشيطان. جاني قال لي انا ما اقدر اطلع، انا مارد وعلي مارد وبارد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اهد يا ابو احمد، اهد. بسم الله الرحمن الرحيم. دقيقة. استعن بالله، قل استعنت بالله. استعنت بالله، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نعم. اهد يا ابو بسم احمد. الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء، السميع العليم. امين. بسم الله الذي
خلاص توقف يا ابو احمد، توقف عن الكلام، توقف عن الكلام. طيب لا تقفل يا شيخ، بسم الله. لا ما حد مقفل، لا بس انت توقف عن الكلام هذا، توقف عن الكلام هذا. خليني اقول لك شيء، توقف عن هذا الكلام تماما. كلمه واحده ابغى اقول لك، يا ضروريه جدا، هو ما يبغاني انطقها. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء، السميع العليم. اعوذ بكلمات الله التامه من شر ما خلق. نعم. قال لي يا شيخ وجعلنا أنا مارد، وجعلنا أعوذ بالله من الشيطان بسم الله، وجعلنا بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. أعوذ بالله. لا يا أم خليفة معلش. بسم الله الرحمن. قال لي يا شيخ أنا مارد وما أقدر أطلع، لأنه عارفين إنك بتتعالج وعارفين كل شيء، وحطوا علي ماد، ما أقدر أطلع. أعوذ بالله الشيطان الرجيم. خلاص قفل وتواصل معي. أنا أبغى أطلع. تواصل، بيطلع ان شاء الله، بيتركك بمشيئة المولى سبحانه وتعالى. تواصل معي خاصة. يا ابو احمد معايا واتس. اي خلاص انت ترسل عليها الحين، ارسل رقمك علي وبتواصل معك ان شاء الله. اهد لا تطلع. انت الحين انت وين جالس يا ابو احمد؟ في بيتي. في بيتك؟ نعم في بيتي. اهد. الحين تعشيت ولا ما تعشيت؟ الحمد لله. وش هو عشاك يا ابو احمد؟ الحمد لله جبنه. ايوه. حب. وش هو؟ جبنه مالحه وحب. ايوه. وجبنه كاسات. ما شاء الله عليك، شكلت. وزيتون، زيت زيتون، الزيتون الحبه الاسود ما اخذت؟ زيتون اخضر. ايوه بالزيت. طيب احسنت. الحمد لله. اهدي يا ابو احمد، بيكون في تواصل معك. لا اله الا الله. اسمعني، لا تتكلم يا ابو احمد، خليني بقول كلمات بسيطه لعل الله ان ينفع بها. الله سبحانه وتعالى بصير بالعباد. واسروا قولكم. لا تتكلم. لا اله. لا تتكلم. واسروا قولكم او اجهروا به انه عليم بذات الصدور. ابو احمد اهدي يا ابو احمد، قل لا اله الا الله. لا اله الا الله. انا ابغى اخرج منه بس مارد معاه، مارد علي انا المارد. الفيديو اللي جاي فيديو مشهور او انتشر بشكل كبير جدا على السوشيال ميديا. الفيديو من الكويت لشخص بيصرخ في الجامع في صلاة، وكانت الصلاة دي وراء الشيخ أحمد نفيس، تحديدا بعد ما الشيخ قرأ آية وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. ساعتها الشخص صرخ بصوت قوي جدا. الشيخ تمالك الموقف، بدأ يقرأ بصوت أقوى، والراجل صراخه بيزيد. اتفرجوا. وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. انتوا ممكن تقولوا هو الشيطان يقدر يدخل المسجد؟ في الحقيقة أنا مش هرد على السؤال ده، ولكن هخلي شيخ بنفسه هو يرد عليه. الشيخ هو شيخ خالد زكي، اتكلم في الموضوع ده، اسمعوا قال ايه. اتفرجوا. هل الشيطان يدخل المسجد؟ نعم، وذلك لما روي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم كما في سنن أبي داود، وفي رواية في مسند الإمام أحمد من حديث أنس بن مالك أنه صلى الله عليه وسلم قال: رصوا صفوفكم وقاربوا بينها وحاذوا بالأعناق، فوالذي نفسي بيده إن الشيطان لا يدخل من خلل الصف كأنها الحذف، يعني صغار الضأن. وفي صحيح مسلم من حديث عثمان بن أبي العاص قال: يا رسول الله إن الشيطان قد حال بيني وبين صلاتي وقراءتي. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: ذاك شيطان يقال له خنزب، فإذا أحسست به فتعوذ بالله منه وادفل عن يسارك 3. قال: ففعلت فأذهبه الله عني. فبين النبي صلى الله عليه وسلم أن هنالك شيطان اسمه خنزب يدخل إلى الصلاة. الفيديو التاني ده برضو لشخص مسحور كان بيصلي ورا الإمام وهو بيدعي، وأول ما الإمام دعا إنه يفك السحر عن كل مسحور، الشخص ده بدأ يصرخ بشكل هستيري.
ساعتها الإمام أول ما سمع بدأ يحول الدعاء لرقية شرعية، وبدأ يدعي للشخص المسحور ده إن ربنا يفك سحره، والناس كلها كانت بتقول أمين من قلبها. الفيديو فعلا يقشعر، اتفرجوا. ولا معيونا أو مسحورا إلا شفيته برحمتك اللهم اشفه شفاء عاجلا، اللهم اشفه شفاء عاجلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فك عنه السحر، اللهم عليك به يا عزيز، اللهم عليك به يا قوي يا عزيز، اللهم اشفه شفاء عاجلا، اللهم اشفه شفاء عاجلا يا قوي يا عزيز عليك به، يا قوي يا عزيز عليك به يا رب العالمين. اللهم اشفه شفاء عاجلا برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم عليك بالسحرة، اللهم عليك بالسحرة، اللهم عليك بالسحرة، اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزون، اللهم عليك بهم يا قوي يا عزيز. بجد حسبي الله ونعم الوكيل في كل ساحر، في كل حاسد، في كل من بيحاول يأذي إنسان. أنا نفسي أعرف الساحر ده بجد بيستفيد إيه في الدنيا، وطبعا مش محتاجة أقول إن هو كافر، فيعني في جهنم وبئس المصير. فيا رب استرنا واحفظنا وينتقم من كل ساحر وأي حد بيروح يأذي بني آدم. بمناسبة بقى المساجد اللي بيدخلها الجن أو الشياطين، الفيديو الجاي اللي معانا ده لواحد اسمه خالد بن جواد. هو مشهور جدا على تيك توك، عنده 2 مليون متابع، وهو مغامر يعني بيخش أماكن مهجورة يصور فيها، شوف إيه الظواهر الخارقة اللي بتحصل فيها، أي abnormal activities بيصورها. المهم يعني إن ناس كتير عنده على الصفحة مصدقين جدا جدا في اللي بيعمله، لسبب لأن هو كل اللي بيعرضه على بث مباشر، يعني يعتبر مفيش اي مونتاج في الفيديو بيعمله. اسلوب التشويق، الجذب، كل دي عوامل بتحرك المشاهدين انهم فعلا يخافوا ويتأثروا بكلامه واللي بيعمله. وانا في الحقيقة مش قادرة اعرف الحاجات اللي بيعرضها دي فعلا حقيقة ولا ممكن تكون تمثيل. فانا هعرض لكم فيديو هو مصوره في قرية ام الحويطات. دي قرية مصرية، قرية بالكامل مهجورة، قرية على مساحة شاسعة، وكان القرية دي ساكن فيها 16,000 مواطن، ولكن كلها اتهجرت سنة 98. قصة القرية دي باختصار انها في الثمانينات، تحديدا سنة 1898 اثناء الاحتلال الانجليزي، جالها عالم انجليزي كان اسمه أندي. العالم ده كان متخصص في الفحت والتنقيب والحاجات اللي زي دي. فلما عمل بحث في المنطقة دي، كانت منطقة هي اسمها أم الحويطات لأنها القرية بيحيط بيها الجبال من كل حتة. فلما شافها من بعيد كده ولقى الجبال بتحيط بيها من كل حتة، قال المنطقة دي أكيد فيها حاجة كويسة. فلما بدأ ينقب ويكتشف، اكتشف ان الارض بتاعتها مليانه فوسفات كتير جدا. فلما عرف السلطات بعتت معاه 3000 عامل علشان يبداوا ينقبوا ويحفروا ويطلعوا الفوسفات ده، بل وانه كمان عمل خط سكه حديد من القريه دي لحد سفاجه علشان ينقلوا بيها الفوسفات، وعمل كمان طريق طويل مرصوف علشان برضو العربيات تمشي فيه تنقل فوسفات. وده ان دل يدل على كميه الفوسفات الكبيره جدا اللي طلعت من الارض دي. الارض دي اهلها لما سكنوا فيها كانوا مسمينها مش ام الحويطات، ام الخيرات، من كتر ما كانت القريه دي مليانه خير في الارض. المهم ان ال3000 لما جم سكنوا في القريه كانوا حاسين بوحشه، يعني هم بيشتغلوا كتير جدا، بيشتغلوا 7 ايام في الاسبوع، 12 ساعه متواصل في اليوم، بيرجعوا بيوتهم، فحاسين انه لا احنا عايزين ولادنا واهالينا معانا. فلما أندي يعرف ان الاهالي او العمال عايزين كده، بنى لهم بيوت، بل وانه بنى لهم كمان جوامع ومستشفيات ومدارس، وكانت قرية عمرانة جدا جدا لسنين طويلة. ولكن في بداية التسعينات وبعد ما مصر بقت جمهورية مصر العربية تحت حكم عبد الناصر وبعد كده السادات وبعد كده حسني مبارك، بدأت الشركات الفوسفات اللي موجودة تكون تابعة لجمهورية مصر العربية. ولكن فجأة مرة واحدة شركات الفوسفات دي قفلت، فأهل القرية اللي موجودين واللي هم معظمهم أو يعني 90% منهم كانوا عمال أصلا في الحفر واستخراج الفوسفات ده، ما بقاش ليهم شغل، فمعظمهم بقى ابتدى يهجر من القرية دي. وبعد كده سنة 96 القرية جالها سيول شديدة جدا، دمرت بيوت كتير قوي في القرية، فبدأ السكان اللي فيها برضو يتهجروا أكتر،
بدأوا يمشوا منها أكتر ويرجعوا للقرى بتاعتهم القديمة، لحد ما وصلوا سنة 98 تحديدا في عهد رئيس الوزراء عاطف عبيد. بقى أصدر قرار وقتها إنه يتبنى لهم قرية جديدة واتسمت أم الحويطات الجديدة، علشان الناس اللي متبقية بقى في القرية القديمة دي خلاص كلهم سابوها وراحوا للقرية الجديدة. أصبحت قرية أم الحويطات مهجورة تماما. من وقتها أصبحت مزار سياحي. ليه بقى أصبحت مزار سياحي؟ علشان صدر شائعات من القرية دي إن الناس بتشوف فيها خيالات وأصوات وناس بتجري، وإن الناس اللي ماتت من السيول ابتدت أرواحها تطلع، وبيشوفوا كده هم رايحين على الطريق أشخاص غريبة، ناس لابسة أسود في أسود وقاعدين على طرف الطريق اللي هو في بداية القرية، وحاجات كتيرة بقى زي دي. فطلع عنها شائعات، فالناس طبعا تحب تروح تستكشف الاماكن اللي زي دي، فاصبحت مزار سياحي اي حد عايز يروح يزورها بيزورها. وفي فعلا بلوجرز ويوتيوبرز كتير راحوا زاروا القريه دي، ولكن معظم اللي راحوا كانوا بيروحوا فتره الصبح او تحديدا قبل المغرب، قبل ما تكون القريه ليلت. قريه في الليل كحل، يعني انت تحط ايدك قدامك كده قدام عينك كده مش هتشوفها من كتر السواد. مفيش شمعه واحده حتى في القريه، قرية ضلمة تماما. فبالليل القرية موحشة بشكل رهيب. الوحيد اللي راحها بالليل صور فيها كان هو خالد بن جلال، مغامر خالد. فهسيبكم دلوقتي مع فيديو بيصور فيه جزء كده من القرية بالليل. أول ما بتدخل القرية كده بتلاقي جامع، ده اسمه جامع أم الحويطات الكبير. الجامع من جوه جميل جدا. الجامع من جوه مفيش آية قرآنية فيه، رغم السيول والسنين اللي مرت عليه مفيش آية قرآنية مرسومة على أو مكتوبة على الحيطة وقع منها حرف حتى. شيء جميل، سبحانك يا رب. الجامع من جوه محتفظ لسه بكينونته وجماله وألوانه ومأذنته وكل حاجة. أول ما المغامر خالد ده قرب من الجامع ده سمع صوت طالع من الجامع. والله العظيم انكم لو سمعتوا الفيديو ده انتوا هتترعبوا، جسمكم هيقشعر. انا هسيبكم تتفرجوا على الفيديو ونرجع بقى نتكلم فيه. اتفرجوا. خلينا في المصايب اللي عندنا. المكان ده يا جماعه اتبنى من 115 سنه. اتبنى، وانا اسف ان المعلومه طلعت غلط، ان هو اتبنى من 115 سنه. في صوت في المسجد يا جماعه. اسمعوا. والله كأن حد بيصلي. بسم الله. بسم الله. بسم الله. والله كان في صوت، والله كان في صوت. حد بيقول الله الله. بسم الله. سمعتوا الصوت ولا لا؟ سمعتوا الصوت؟ في حد بيقول الله كده. كان في صوت يا جماعة. كان في صوت. بسم الله.
أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. بسم الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. بسم الله. اخواننا سامعين؟ الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله. بسم الله. بسم الله. صوت النور. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. يا جماعة الصوت في كل حتة. الصوت من جوه. الصوت من جوه مش من بره. الصوت من جوه الجامع يا جماعة. يا الله. الصوت منين؟ بسم الله. يا اخوانا والله الصوت من جوه. يكون حد بيأذن بره. بسم الله. أعوذ بكلمات الله شر ما خلق. زي ما شفتوا كده، طبعا هو اول ما دخل الجامع سمع صوت بيقول الله، كلمة طالعة كده فعلا تقشعر، يعني صوتها غريب، صوتها طالع من الجامع بالكامل. الجامع اول ما بتخش له بتلاقي على يمينك السلم اللي بيطلع على المئذنة، وبعد كده بعدها بشويه كده الجزء اللي هو الحمامات، الجزء اللي هو الناس بتتوضى فيه. تمام. وبعد كده الجامع بقى كامل. اول ما دخل اذن في المكان، فكل ما يأذن كل ما يقول جمله من الاذان
يسمع صوت اللي بيقول الله وراه، فهو اتلخبط في الأذان، فلقى بعد كده الصوت من جوه المسجد بيأذن، وكأن الصوت ده بيصحح له الأذان اللي قاله غلط. بيقول الأذان كامل متكامل صح بصوت حلو. سبحان الله. معرفش الفيديو ده حقيقي ولا لأ، ولكن هو قدامنا مصور الفيديو كله، حتى صور الجزء بتاع المأذنة لحد فوق، مفيش حد موجود. وحتى لو حد فوق المأذنة أو سطح الجامع، الصوت مش هيبقى من جوه الجامع قوي كده، الصوت هتسمعه من بره، ولكن هو لما خرج بره الصوت بدأ يبعد ويقل، فواضح جدا ان الصوت من جوه الجامع نفسه. ولكن فعلا الصوت كان كأنه طالع من المسجد كله، كأن كل حتة في المسجد الصوت مسموع فيها بشكل متوازي، وده شيء غريب جدا ويقشعر الجسم يعني. حتى لو المشهد ده تمثيلي هو فعلا يخوف، فعلا مرعب. فانتوا ايه رأيكم؟ انا كالعادة هسيب لكم انتوا تقولوا رأيكم في التعليقات، اللي انتوا عايزينه قولوه، والتفسير اللي انتوا تشوفوه صح اكتبوه. ولو صادف حد شاف فيديو قبل كده او حاجة حصلت له زي كده يا ريت يكتبها ويقول لنا عليها عشان كلنا نبقى عارفين المعلومات دي. انا اسمع عن الجن المسلم، ولكن معرفش اذا كان احنا المفروض بنسمع صوتهم او لا. احنا عارفين ان هم ممكن يظهروا على هيئة حاجات كتيرة، ولكن انا ما سمعتش صوت قبل كده ممكن يظهر من جن. معرفش اصلا اذا كان الانسان يقدر يسمع الموجات الصوتية دي او لا، ولو كان انسان معين سمعه انسان تاني يسمعه ولا لا، وهل لو حد سمعه ممكن يتصور بالفيديو ويتسمع كريكورد ولا لا. معرفش برضو الحاجات دي، انا بصراحة ما عنديش معلومات فيها، فانتوا لو في حد عنده معلومات يا ريت يقولها لنا. الفيديو اللي جاي ده لشخص اسمه علاء الحميري او علاء الحميري، بيقول ان هو كان بره البيت، هو عايش في السعودية، فالجو في السعودية حر جدا جدا، فاول ما تدخل البيت مكيف وكل حاجه، بس عشان يدل يعني ان هو كان بره، فبيقول انا جاي من بره عرقان اهو، دلاله ان هو وشه عرقان، فلسه جاي داخل البيت حالا، فلسه داخل البيت بيحود يمين عشان يخش المطبخ يشرب ميه عطشان. حصلت له حاجه مرعبه جدا جدا، بيقول ان المطبخ بتاعه مسكون. اتفرجوا شوفوا الفيديو. يا ربع شوفوا، توني دخلت البيت، شوف العرق كيف، والله العظيم شوفوا هذه ملابسي، توني داخل البيت ابى اروح اشرب ماي من المطبخ، الا هذه فتحت قدامي، الدرج هذا انفتح قدامي. انا متعود في الاماكن مهجوره، من هنا لا حول ولا قوه الا بالله، لا حول ولا قوه الا بالله. يما شوف هذا بعد انفتح، لا حول ولا قوه الا بالله، لا حول ولا قوه الا بالله. يا جماعه شو اسوي؟ شو اسوي؟ بيتنا مسكون. يما لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. حصنت نفسي بلا إله إلا الله، حصنت نفسي بلا إله إلا الله. يا دور الباب هنا. أنا بدوخ والله، انجنيت. كانوا في غرفتي، جابوهم من المطبخ، ما أدري. يا ترى انتوا ايه رأيكم في الفيديو؟ يا ترى الفيديو حقيقي ولا لا؟ هسيب لكم تقولوا لي رأيكم في التعليقات. فيديو معانا لواحد اسمه أسامة الشامي. أسامة شاب عادي عنده اكاونت على تيك توك، بس في فترة لقى المتابعين بتوعه انه نزل فيديو خلاهم كلهم يترعبوا. أسامة قال انه مرة وهو كان بيزور حد في المقابر لقى عمل او سحر يعني مرمي على الارض، فبص للعمل كده باستهزاء وداس عليه وكمل طريقه. بس بعد ما روح البيت ابتدت معاه أعراض غريبة جدا، ابتدى يحس انه طول الوقت تعبان، طول الوقت مش هو، حاسس انه جسمه بيرتعش طول الوقت، كوابيس، أحلام غريبة، مش عارف يعيش حياته طبيعية أبدا. حرفيا بقى زي قول الله تعالى: كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. فعلى طول فتح فيديو بلغ المتابعين بتوعه باللي هو حاسس بيه وباللي حصل له بالظبط. قال لهم: يا جماعة أنا دست على سحر، دست على عمل، وما كنتش أعرف إن هيحصل لي بسببه كل ده. وبدأ يشرح لهم الأعراض اللي عنده. اتفرجوا. يا جماعه انا لقيت عمل في المقابر وقطعته ودوست عليه برجلي. انا من بعدها وانا حاسس بحاجه غلط، اعصابي نفسها سايبه. قلت ممكن اكون اتلبست او حاجه، بس لا، الكورونا ما بيشتغل جنبي ما يحصليش اي حاجه. لو اي حد فاهم ان انا فيه ده يقول لي، بس يقول لي ايه ده، او انا اتصرف فيه ازاي.
بس ما فاتش وقت كتير إلا وحس إن الأعراض دي كلها مش بس بتزيد عليه، ده بقى يحصل له كمان حاجات غريبة جدا. بقى يحس إنه هو قاعد في بيته عادي بيسمع شوية تخبيط وأصوات غريبة، بقى كل ما ينام يحلم بكوابيس غريبة، وده بالمناسبة واحد من الكوابيس اللي هو حلم بيها. اتفرجوا. صاحي من النوم دلوقتي، انا حلمت حلو مش حلو خالص. حلمت ان انا مرة واحدة جوه تربة، تمام، عمال انادي بس هو مفيش صوت عايز يطلع، لو عمال كده بس مفيش صوت بيطلع. وابص جنبي لقيت تعبان، قعدت بقى اخبط على الباب لحد ما الباب اتفتح. بطلع من القبر لقيت مرة واحدة نفسي في الصحراء. فضلت اجري بس كل ده بلا جدوى، وكل ده مفيش صوت خالص، لحد ما مرة واحدة لقيت نفسي عمال اخس. الحلم خلص على كده. فلو حد فاهم الحلم ده يا ريت يقول لي. وبعد ما حكى كل ده، تاني يوم على طول بيصحى من النوم علشان يلاقي المفاجأة دي. اتفرجوا. الشقة كلها مية، الشقة كلها مية عندي. الحمام ناشف، مفيش مية جاية من الحمام. زي ما شفتوا كده، أسامة صحى من النوم لقى بيته كله غرقان مية، وبيقول ومتأكد انه المطبخ عنده والحمام ناشفين تماما، مفيش فيه اي ميه، يعني مفيش اي تسريب ميه من المطبخ او من الحمام، بل بالعكس الشقه كلها غرقانه وكلها ميه، والمطبخ والحمام ما فيهمش اي حاجه. والغريب ان التسريب في الشقه كلها، يعني مش بس حتى في منطقه معينه هنقول فيه مشكله في المنطقه دي، لا، فده كان شيء غريب جدا. طبعا في الوقت ده اتفاعل معاه شيوخ من على السوشيال ميديا كتير، وعرفوا قصته وحاولوا ان هم ينصحوه، يقولوا له ارقي نفسك، روح لحد يرقيك، شغل قرآن طول الوقت، وبدأوا يعملوا رياكتات على الفيديوهات بتاعته وينصحوه فيها وهكذا، لحد ما جاء شيخ الله يجازيه خير وراح لأسامة بنفسه واخده لمكان المقابر، شاور له على العمل واخد العمل وتخلص منه بالطريقة الصحيحة. بعدها اخد أسامة وفضل يقرأ عليه قرآن وفضل يرقيه، ووصاه ان هو يفضل مواظب على الأذكار بتاعته وعلى الصلاة ويشغل قرآن بصفة مستمرة. وبعد كده أسامة نزل على صفحته فيديو كده فيه آيات قرآنية، آية الكرسي والمعوذتين، ومن الوقت ده وأسامة ما نزلش أي أبديت عن أي حاجة تانية حصلت له، والحمد لله بينزل فيديوهات بصفة مستمرة، ما عندوش أي مشكلة، وحياته الحمد لله اتحسنت كتير. بس في الوقت اللي أسامة عمل فيه الفيديوهات دي، ناس كتير كدبته وقالت له أنت بس بتمثل علشان عايز ريتش. بس الغريبة واللي مخليني مصدقاه إن أسامة مسح الفيديوهات دي على طول بعد ما مشكلته اتحلت. ده مخليني احس ان هو ما نزلهاش من اجل بس الشهرة والفيوز والفولورز وخلاص، وكأن الفيديوهات دي كانت بتفكره بمرحلة في حياته هو فعلا مش عايز يفتكرها ومش عايز يرجع لها تاني، فمسحها تماما. ما سابش بس غير الفيديو اللي فيه آيات قرآنية والفيديو اللي بيحكي فيه الحلم او الكابوس اللي حلم بيه وخوفه. ودي كانت قصة أسامة. يا ترى انتوا ايه رأيكم؟ ويا ترى فعلا مصدقينه ولا لا؟ اكتبوا لي رأيكم في التعليقات. الفيديو اللي جاي ده لواحد اسمه مصطفى كاجو على تيك توك. مصطفى بيقول ان هو كان عايز يروح يتفسح له يومين كده في اسكندرية، وطبعا زي اي حد بيحب يعمل صفقة كويسة كده هو راح يصيف، فدور على شقة يكون ايجارها بسيط علشان يقعد فيها ايام اكتر، وما كانش عنده اي مشكلة لو الشقة دي يعني متوسخة شوية متطربة شوية وهكذا، ولكن الفكرة ان يكون ايجارها بسيط. وفعلا لقى شقة وايجارها كان من ابسط ما يكون، ايجارها يكاد يكون لو تسمعه مش هتصدق الرقم اللي انت هتسمعه، كان 80 جنيه في اليوم بالظبط. ده اللي جه في بالكم، ان الشقة اكيد دي مش طبيعية، اكيد الشقة دي في حاجة غلط اللي يخلي ايجارها رخيص قوي بالشكل ده. وعلشان كده مصطفى سأل السمسار، قال له بس دي ايجارها يعني رخيص زيادة عن اللزوم، مش حاسس ان في حاجة غلط كده؟ فالراجل قال له لا ده هي ايجارها كده بسيطة علشان هي مكركبة شويتين وكلها تراب وكده ومحدش بيرضى يسكن فيها، كلهم بيبقوا جايين عائلات عايزين شقة كده ايه يرتاحوا فيها ما تكونش مكركبة زيادة عن اللزوم كده. فمصطفى صدق السمسار وقال له تمام يلا بينا، وراح سكن في الشقة. بس من اول يوم مصطفى راح سكن فيه في الشقة بيقول انه بقى يحس بحاجات غريبة جدا بتحصل فيها. طول الوقت هو قاعد كان بيسمع صوت قطط، اوقات تانية يبقى حاطط حاجة في مكان يروح يلاقيها في مكان تاني وهو بيبقى متأكد ان هو حاططها. يدخل الحمام يلاقي فيه زي فوطة متعلقة كده عليها رسمة غريبة، الفوطة دي عمالة تتحرك شوية وهو نايم بيلاقي الغطا بيتسحب من عليه. من الوقت ده مصطفى قال لا انا لازم اوثق الحاجات اللي بتحصل دي، اي حاجة غريبة بعد كده هسمعها او هشوفها هصورها على طول. تاني يوم
ابتديت ان انا احس ان في حاجات غريبة بتحصل في الشقة. ما رنتش على السمسار وعديت الموضوع عادي. طبعا يا جماعة الترابيزة ديت كنت بحط فيها حاجتي لان هي اقرب حاجة لباب الشقة. كنت ارجع الاقي الحاجة مش موجودة في مكانها ومتأكد ان انا 100% حطيت الحاجة هنا، والاقيها مثلا بعد 10 دقايق ربع ساعة ظهرت تاني في نفس المكان. بص انا اخر كده فيديو بصوره في المكان علشان بس بوضح لكم انا خلاص انا لبست ونزل على عند باب الشقة خلاص، بس انا بحكي لكم ايه اللي حصل معايا وليه الاسعار ديت بتتحط. يعني يا جماعة اللي يجي يأجر شقة كده ويلاقيها بالسعر دوت يخاف بس. وبالفعل ابتدى يصور اي حاجة غريبة بتحصل. اتفرجوا. مبدئيا كده يا جماعة انا قلت في الاول كده اصور لكم فيديو عن الشقة وعن الصور الغريبة والحاجات الغريبة اللي محطوطة في الشقة. هي باين على الشقة من ساعة ما دخلتها مقفولة بقالها كتير فعلا. انا جيت اجرت الشقة ديت من السمسار ولقيت سعرها مناسب جدا، ب 80 جنيه في اليوم. فانا كنت نازل اسكندرية لشغل، وطبعا سمعت السعر دوت عجبني جدا. بصوا دي حاجة من الحاجات اللي موجودة في الشقة. دخلت اول يوم ما حسيتش باي حاجة، وباين على الشقة ان هي مقفولة ومحدش دخلها من 4 سنين فعلا، فيها كراكيب كتير. سعر الشقة بقى لما سألت ان هي قليل ليه، السمسار قال لي علشان الكركبة. طبعا انا من ساعة ما حصل معايا المواقف ديت ما بقيتش انام في الأوضة جوه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بصوا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ودوت الكوبس اهو، يعني دي حاجة من الحاجات كويس ان هي حصلت. ادي الكوبس اهو اللي انا بقفل منه النور اهو وبفتح منه النور. النور اتقفل واتفتح ازاي والله ما اعرف. دي حاجة من الحاجات اهو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الكوبس اهو. أعوذ بالله. دي حاجة من الحاجات. وبتصل بالسمسار يعني علشان انا ما كانش حاطط في دماغي ان انا اصور فيديو رعب ولا اي حاجة من الكلام دوت، بس فعلا انا من ساعة ما حصل معايا الكلام ده بحكم ان انا بصور فيديوهات طبعا صورت لكم كل اللي بيحصل. ودي حاجة من الحاجات. انا كنت بنام هنا دايما اسمع صوت الشباك ده بيتفتح، وانا على الرغم انا ساكن في الدور ال11 ولا ال13. بصوا الشباك دوت حد بيخبط عليا كده وانا نايم والله حرفيا. وطبعا يا جماعه انا اصلا ما كانش معايا معدات ان انا اصور ولا معايا اضاءه. انا ما كنتش حاطط في دماغي الكلام دوت وما كنتش متوقع اصلا اللي هيحصل معايا دوت. ففي الاول اخد لفه كده في الشقه علشان يصورها لنا ويقول لنا هنا كان بيحصل كده وهنا كان بيحصل كده، ويفرجنا على الصور الغريبه الموجوده في الشقه ويشرح بالظبط الموقف اللي هو فيه. اتفرجوا. فعلا اول ما حصل معايا الكلام دوت صورته لكم. الصور هنا شكلها غريب جدا. الحاجات ديت فعلا مرعبه. بص باب الحمام يفتح بصعوبه، ودايما كل ما اخش الحمام اشوف المنظر دوت، والمنظر ده غريب جدا حرفيا. انا بشوف الفوطه ديت بتتحرك لوحدها. سبب من الاسباب ان بيحصل الحاجات ديت على طول بتتحرك لوحدها. بحس ان في حد. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كويس اللي بيحصل دوت وانا بصور لكم يعني اهو مفيش حد. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حد شفتها يعني انا مش بتهيألي شفته. اتحركت والله العظيم اتحركت لوحدها. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اعوذ بالله. ده حمام ودوت باب لبلكونه اصلا في الحمام يعني مقفول علشان ما حدش يقول ده في حد. اهو بصوا المنظر فيها كراكيب وشكلها اصلا ده منور ملوش اي علاقه بحاجه. الباب اتقفل عليا. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اعوذ بالله. وتاني يوم من الايام اللي قضاها في الشقه رجع علشان ينام، بس للاسف معرفش ينام من كتر الخوف، وما كانش ليه مأوى تاني يروحوا في اسكندريه لان الوقت كان متاخر. فقال اقعد شويه اتفرج على التلفزيون او شغل اي حاجه جنبي تسليني وتضيع الخوف اللي جوه قلبي ده، علشان وهو قاعد يتفرج على التلفزيون تحصل حاجه تخليه مرعوب عايز يطلع يجري في ساعتها. اتفرجوا. دلوقتي يا جماعه
والله انا كنت نايم لوحدي في الشقة من ساعة ما اجرتها، محدش جالي اصلا. صحيت على صوت جاي من الأوضة في حاجة. بصوا، صحيت لقيت الخيال دوت. كنت بتفرج على التلفزيون وصحيت لقيت المنظر ده. في حد جوه؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله العظيم جسمي متخشب حرفيا ان انا اقوم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله، أعوذ بالله. انا مش قادر اشوف ايه اللي جوه. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شفت النور اتقفل ازاي؟ أعوذ بالله، أعوذ بالله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بصوا الأوضة يا جدعان، والله حرفيا أنا لوحدي، مش حد أصلا. أعوذ بالله، أعوذ بالله. أنا كنت بنام في الأوضة ديت الأول، بس من ساعة اللي حصل لي فيها وأنا والله ما بقيتش أنام أصلا غير ساعة ولا ساعتين، والساعة أو الساعتين اللي أنا بنامهم بيحصل فيها زي ما انتوا شفتوا كده. أنا كنت بنام الصورة ديت والله حرفيا كنت بحلم في اللي فيها. بصوا شايفين الست اللي فيها ده؟ كنت بحلم بيها والله حرفيا. كنت دايما اللحاف دوت كان بيتشد من عليا وانا نايم على السرير، فقلت انام بره. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بعد ما صور الفيديو ده نزله على تيك توك علشان ناس كتير تبدأ تتفاعل معاه. ناس كتيرة قالت له ما تخرج من الشقة، وناس كتيرة قالت له لا ابدأ شغل قرآن، وناس تانية قالت له لا ده انت بتكذب والكلام ده كله فيك ومفتعل ومش حقيقي. ولكن ده ما يمنعش ان الكلام اللي هو صوره ده بيحصل فعلا وموجود في شقق كتير وموجود في اماكن مسكونة كتير. بس يمكن اكتر حاجة الناس كانت معلقة عليها وبتقول له ان فيديوهاتك فيك بسببها هو ان الظل اللي ظهر على الحيطة دي. ناس بتقول ان الجن ملوش اصلا ظل، ولكن في ناس كتير ما تعرفش ان الجن اصلا ممكن يتصور على هيئة ظل، يعني يبقى هو الظل نفسه. فالجن يقدر يعمل كده وممكن يخليك تتخيل اصلا ان انت شايف كده. والجن عنده امكانيات كتيرة قوي يمكن البشر لسه ما يعرفش عنها حاجة، ودي حاجة ربنا خلقها له وصفة فيه. ولكن مهما كانت القدرات اللي عنده فهو مخلوق في الاخر ضعيف جدا، ممكن آية واحدة تدمره. انا مش بقول لكم كده عشان تخافوا يعني، لا خالص، كل حاجة بإيد ربنا. فخلينا نرجع للفيديو بتاعنا تاني. طبعا مصطفى فضل قاعد في الشقة وصمم ان هو يفضل موجود فيها لحد ما يجيب النهي، لحد ما يشوف ايه ممكن اكتر من كده يحصل. فطول ما هو كان قاعد في الشقة كل ما حاجات غريبة تانية بتحصل. ففي مرة وهو قاعد برضو منور الانوار كلها وقاعد في الصالة حصل الشيء الغريب ده. اتفرجوا. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اعوذ بالله، اعوذ بالله، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اعوذ بالله، اعوذ بالله، اعوذ بالله، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مفيش حد في الاوضه والله. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اعوذ بالله، اعوذ بالله. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الصوت جاي من هنا بس مفيش حاجه، مفيش حاجه هنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بصوا يا جماعة، والله قاعد في أمان الله لقيت دول بيتهزوا لوحدهم. طبعا النور في الأوضة جوه عمال يفتح ويقفل لوحده، بس دول اللي سرحت شوية كده لقيت دول بيتهزوا لوحدهم والله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. طب ايه اللي حركم؟ معرفش. بتصل بالسمسار تليفونه مقفول، بس انا خلاص اخر يوم ليا، انا اخلص شغلي وهمشي عشان مش هينفع انزل دلوقتي الساعة 3 بالليل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله، أعوذ بالله، أعوذ بالله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. طبعا بعد مصطفى ما خلص رحلة العذاب واسبوع الصيف المريب اللي هو قضاه ده، خلاص ساب الشقة ومشى. وعرف في الوقت ده ليه هي كان سعرها قليل قوي بالشكل ده، وما نزلش طبعا اي ابديتس تانية عن الشقة دي. فيا ترى انتوا ايه رأيكم؟ يا ترى انتوا فعلا شايفين ان الفيديو حقيقي ولا ممكن فعلا يكون فيك؟ اكتبوا لي رأيكم في التعليقات. لو وصلتوا لحد هنا تنسوش تعملوا سبسكرايب ولايك، واكتبوا كومنت بايه اكتر مقطع شدكم وعجبكم.
الفيديو اللي جاي ده بقى لشخص مشهور على السوشيال ميديا، يمكن انتوا تكونوا شفتوه قبل كده، اسمه عمر داش. عمر عايش في فيينا مع اهله. في فيديو من فيديوهاته بيقول ان هو في بيت عندهم في نفس الشارع جنب بيتهم، البيت ده مهجور تماما، بيت شكله غريب جدا، من تحت كله ازاز، تقدر تشوف البيت من جوه عادي جدا، مش موجود ستاير، مش موجود اي حاجه. بيت عباره عن دورين، والدورين ضلمه تماما، مفيش فيهم اي حد، ومعروف في المنطقه اللي هو عايش فيها ان التنقل اللي موجود فيها بيكون بالعربيه، وعلشان كده اي بيت لو عايز تعرف هو مسكون ولا لا بتشوف هل في عربيه مركونه في الجراج ولا لا. لو لقيت عربيه يبقى فعلا البيت ده فيه ناس وعادي ناس عايشه فيه، انما البيت ده مهجور ومفيش حد عايش فيه بقاله يمكن سنين طويله. فعمر بيقول ان البيت ده يعني شكله اصلا لوحده مرعب وما بيركزش فيه كتير، بيقول يكاد يكون انا ما بعديش من جنبه اصلا من كتر ما انا خايف من شكله ومن كتر ما انا خايف منه. ولكن في مره يصادف بالليل وانا معدي وشفت عند البيت ده حاجه غريبه جدا. شفت ان البيت كله مظلم ما عدا الصاله اللي تقدر تشوفها من جوه بمنتهى السهوله، لان زي ما قلت لكم من تحت كله البيت ازاز. فبيقول انه شاف الصاله منوره، وان التلفزيون اللي جوه، التلفزيون القديم المطرب اللي عليه غبار الدنيا، شغال. ازاي شغال والبيت كله ما فيهوش كهرباء؟ الله اعلم. طب يا جماعه عشان خاطركم، والله العظيم عشان خاطركم، انا نازل ورايح الفيلا عشان اصورها لكم بالليل. مش كده بقى ان انا الجو تلج معنى التلج. بصوا تلج اهو، جو تلج، وانا خايف ان في حاجه تحصل لي وانا بصور البيت، حد يشوفني، حد يعمل حاجه، معرفش بقى الغراب ده يطلع لي. طيب يا جماعه انا وصلت ومش هينفع اصور كتير، مش هينفع اصور عشان بس ايه محدش يلحظني ولا يعمل لي مشكله، لان ما ينفعش تصوير البيوت. بس بصوا التلفزيون اهو جوه اهو، هتقولي شخص انسان واحد، والله مفيش حد جوه. ممكن تقولوا ايه ده، لا في حد ومعرفش ايه، لا مفيش حد، التلفزيون شغال جوه. ازاي؟ مفيش حد في الشارع كلهم عارفين ان دول ان انا مش عارف ازاي، انا مش عارف ازاي، والنور اهو جوه، نور منور جوه ومفيش حد جوه، مفيش حد. بصوا الاوض كلها، الابواب كلها اللي فوق مقفوله. هو لو في نور بس عشان اوريلكم، يعني الاوض اللي فوق مقفوله، مش عارف باينه ولا لا، بس الاوض كلها مظلمه، مفيش حد، اللي منوره والتلفزيون منور ومفيش عفش جوه. يعني الصبح بيبان مفيش عفش جوه. بص انا لو حصل لي حاجه بعد الفيديو دوت ربنا يستر عليا، ربنا يستر، لان انا لحد دلوقتي في حاجتين انا مش فاهمهم. حاجتين، البيت منور ازاي؟ البيت بينور اصلا ازاي؟ يعني ازاي بينور وما فيهوش حد، محدش بيدخله ومحدش بيخرج منه؟ فقال يمكن يكون حد صادف انه دخل وشغل النور، او يعني حد من اهل البيت يبص كده على البيت وياخد باله منه ويراقبه وماشي، علشان يرجع تاني يوم وتالت يوم وكل يوم بيلاقي بيحصل فيه نفس النظام. الصبح البيت مهجور تماما، بالليل بيلاقي نور الصالة هو اللي شغال، هو والتلفزيون. فابتدى عمر يسجل ويصور البيت علشان يوثقه وينزله للناس اللي عنده على السوشيال ميديا وياخد رأيهم، يا ترى ايه اللي بيحصل، ازاي ده بيحصل. وبيقول ان هو مرعوب جدا من البيت. بس وهو بيصور كده لاحظ برضو حاجة غريبة. الحاجة الغريبة دي هي ان في غراب ملازم للبيت، غراب كأنه بيراقب البيت وبيحرسه ليل نهار. عمر بيقول ان الغراب ده الصبح بيكون موجود بره البيت حوالين البيت كأنه كده بيراقبه وبيحميه، وبالليل الغراب ده بيختفي والنور ده بيشتغل والتلفزيون بيشتغل. لما قال كده للمتابعين، في متابعين كتير قالوا له الغراب ده طائر ذكي جدا من أذكى الطيور، وإن هو اللي علم الإنسان إزاي يدفن بأمر ربنا والكلام ده كله. فقالوا له يمكن يكون الغراب بيدخل وهو اللي بيشغل النور والتلفزيون علشان يحسس الناس اللي حوالين البيت إن البيت ده مش مهجور ولا حاجة، علشان يمكن محدش يدخل يسرقه. بس أنا بصراحة انا كونس ما اعرفش يعني هل فعلا الغراب عنده القدره العاليه قوي من الذكاء ده. يعني طب ولو دخل يعني هيشغل التلفزيون ازاي ويشغل النور ازاي وهو اصلا الكهرباء فاصله عن البيت نفسه؟ يعني هل بقى فعلا عنده القدره والذكاء انه يشغلها من المولد الرئيسي وبعد كده يدخل يشغلها في البيت؟ وهل فعلا عنده القدره والذكاء الكافي ان هو يعمل كل ده علشان يوضح ان يعني البيت ده مسكون محدش يدخله؟ وليه اصلا الغراب هيعمل كده يعني؟ وازاي اصلا هيدخل للبيت والابواب كلها بتاعته مفتوحه؟ ماشي هنقول يمكن في ازاز او حته من الازاز مكسوره او من الباب مكسوره بيدخل منها او حتى بيدخل من المدخنه، بس هل هو فعلا الغراب عنده القدره العاليه قوي من الذكاء وهو فعلا هيعمل كده؟ اكتبوا لي انتوا رايكم ايه في التعليقات.
بس خلوني دلوقتي اكمل لكم القصه. عمر لما صور البيت بالليل الناس طلبت منه انه يصور البيت الصبح. طبعا عمر في الوقت ده كان خلاص مش عايز يقرب ناحيه البيت تاني، ومش عايز اصلا يعني يمشي من جنب الشارع. بيقول انا بتفادى ان انا امشي من الشارع ده كله، مع ان هو الشارع الاقرب لي، وبحاول الف من شارع تاني خالص اطول وابعد علشان بس ما اشوفش البيت ده من كتر ما هو خايف منه. بس فعلا نفذ طلب المشاهدين بتوعه وصور البيت بالنهار. بصوا يا جماعه البيت اهو الصبح مفيش نور، مفيش نور جوه، مفيش نور جوه خالص. وادي الغراب شفتوه؟ والله لسه معدي اهو. الغراب عمال يحوم اصلا حوالين البيت. بالليل اصلا بيبقى جوه، انا مش فاهم ازاي. يعني نفسي افهم ازاي. انا مستحيل بقى ايه افضل ممكن جنب البيت ده كتير. انا بس اللي هيجنني حاجتين، اللي هيجننوني واللي لحد دلوقتي لسه مش فاهم لهم حاجه. حد يفهمني دول ازاي. الغراب دلوقتي البيت كله متقفل، مفيش شباك واحد مفتوح، تمام؟ ومحدش بيدخل ولا بيخرج من البيت ده. الصبح النور بيبقى مقفول، بالليل النور بيبقى مفتوح والتلفزيون بيبقى مفتوح ومفيش حد جوه. العفش مفيش عفش اصلا، مفيش غير تلفزيون واحد في العفش كله بيبقى باين، مفيش غير تلفزيون واحد هو الوحيد اللي بيبقى منور في البيت، مفيش حد جوه. دي اول حاجه انا مش فاهم لها حاجه، مش فاهم لها ازاي. تاني بقى حاجه اللي انا برضو لسه لحد دلوقتي مش لاقي لها اجابه، الغراب ده بيدخل البيت ازاي؟ الصبح بيبقى الغراب بره، قاعد بره قدام البيت، ما بيروحش في اي حته تانية، بيقعد يا اما يقوم ويقعد يحوم حواليه وبعد كده يقعد تاني عليه، يا اما بيبقى قاعد جنبه على الشجره. الصبح بيبقى بره، بالليل بيدخل جوه ازاي؟ ازاي الغراب ده بيدخل جوه البيت؟ يعني بصوا وانا راجع بقى النهارده، يعني انا نزلت وانا راجع بقى، بصوا صورت لكم تاني، بصوا بقى الغراب عامل ازاي. اسود الغراب اهو، الغراب اهو اللي بيبقى ايه بيحوم حوالين البيت. يعني ده تقريبا الغراب الوحيد اللي بيبقى موجود اصلا في المنطقه كلها، وبيفضل يحوم حوالين البيت اللي هو كانه بص فظيع، كانه بيدافع عن البيت كده. معرفش، مش عارف ايه الغراب الغريب ده. ادي البيت اهو الصبح، يعني مش عارف شكله غريب اصلا. كل حاجه الانوار مقفوله اصلا. يعني لو قربت من البيت هتلاقي الانوار مقفوله، بس انا طبعا مستحيل اعدي الناحيه التانيه. انا عمري ما عديت الناحيه التانيه وعمري ما هعدي الناحيه التانيه، مش هتحصل. وفعلا الغراب شايفينه بيحوم حوالين البيت وواقف عند البيت وما اتحركش من جنبه او ما طارش في حته تانيه بعيد. والمشهد ده بيأكد نظريه ان الغراب هو اللي بيدخل البيت بالليل، ولكن هي مش نظريه مؤكده، يعني مجرد بس كده ايه افتراضات من الناس. لكن ايه اللي بيحصل في البيت ده بالظبط مفيش حد عارف. عمر ما نزلش اي ابديتس للبيت ده تاني عنده في الصفحه، ولحد هنا يظل البيت ده لغز ملوش حل. فيا ترى انتم ايه رايكم؟ يا ترى عندكم تفسير او حل للموضوع ده؟ كالعاده هسيبكم تقولوا رايكم كامل في التعليقات. الفيديو اللي جاي ده من اكاونت على تيك توك لواحده اسمها المغامره الطيوبه، هي اسمها كده. الفيديو ده انا مش هتكلم فيه، انا هسيبكم انتوا تتفرجوا عليه على طول عشان تاخدوا الصدمه. اتفرجوا. جماعة ركزوا كده، الشقة دي اللي اتقتل فيها الست الكبيرة، قلت لكم على الموضوع ده من فترة. الشقة دي مقفولة بقالها 3 سنين، 3 سنين مقفولة. دلوقتي بفتح البلكونة بنشر الغسيل، لقيت زي ما انتوا شايفين بصوا حاجة منورة عمالة تشاور لي من جوه. لا وصوت غريب جدا وحاجة اتحدفت علينا، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والمشكلة إن الساعة 2 بالليل كل الناس نايمة، أعوذ بالله، أنا مرعوبة أوي. ها ايه رأيكم في الفيديو؟ استنى شوية كده تكتبوا لي رأيكم ولا ايه؟ عموما لو اترعبت هو حقك، انا مش هقدر اقول لك حاجة. يعني انا نفسي برضو لما شفت الفيديو ده لوهلة كده خطف قلبي، بس عايزة اطمنكم ان الفيديو ده مش حقيقي، وكل اللي فيه ده مجرد تمثيل. وصاحبة الاكونت نفسه هي اللي قالت كده. صاحبة الاكونت دي متعودة ان هي تنزل فيديوهات رعب على طول، ولكن هي بنفسها قالت في فيديو من الفيديوهات ان الفيديوهات اللي بصورها دي كلها مجرد ضحك وهزار مش اكتر. بتهزر يعني بس مع متابعينها ومع الناس. اتفرجوا. انا عملت الفيديو ده عشان عايزه اتكلم معاكم كلمتين. ايه ده؟ الباب بيتفتح لوحده؟ اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ايه ده؟ والباب اهو قدامكم، ولا حد قدامه ولا حد وراه. خلينا في موضوعنا. جماعة المحتوى بتاعي محتوى رعب كوميدي، وكاتبه كده في البايو محتوى رعب كوميدي، وده تمثيل. يعني ولا بستخف بعقلكم ولا قصده ان انا يعني احور عليكم. انا فاهمه ان انتوا فاهمين كويس ان ده محتوى كوميدي، وبعمل حوار لذيذ في الاخر عشان اطلع بفيديو كويس يضحككم وتبقوا مبسوطين منه.
ومعظم الكومنتات عندي بتبقى الناس بتضحك وفاهمة ان انا بهزر وانا واضحة، والحمد لله لا بهين نفسي ولا بسيء لبلدي ولا بأذي حد ولا بتكلم على حد وفي حالي. فأتمنى تكون فيديوهاتي بتعجبكم، وبجد بجد أنا بحبكم جدا وفعلا بهزر معاكم، والمقصود ان انتوا تبقوا مبسوطين. ايه ده؟ اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ايه ده؟ ايه ده؟ يا لهوي. وده يأكد لكم ان مش كل حاجة تشوفوها تكون حقيقية، مش كل حاجة لأول وهلة كده تخطف قلبكم وتترعبوا منها، لأن في حاجات كتيرة بتكون مفتعلة ومش حقيقية. والحاجات لو هعرضها هنا لو مش حقيقية هقول لكم انها مش حقيقية، ولو متأكدة انها حقيقية برضه هقول لكم ان هي حقيقية. ولو انا مش عارفة اوصل للجواب هل هي حقيقية ولا لا، هسيب لكم انتوا رأيكم، هبقى زي متفرجة زيكم، وهطلب منكم كالعادة تكتبوا لي رأيكم في التعليقات. هتقولوا لي طب انت ليه حطيتي الفيديو ده وسط الفيديوهات؟ هقول لكم علشان هو بصراحة فيديو لطيف، والاول وهلة كده بيخطف كده العين، ويعني صدق التصوير، وانه انت بتصور من شباك في بلكونة وبتصور بلكونة تانية وتحاول حس المراقبة كده والجو الرعب ده برضو كده بيخطف العين. الفيديو اللي جاي ده لواحد مشهور على السوشيال ميديا ان هو مغامر وبيدخل اماكن مهجوره، بيدخل اماكن يعني مسكونه زي ما بنقول كده، وبيبدا يصور فيها، وصور من ضمنهم المقطع ده. اتفرجوا. بسم الله الذي لا يضر لا اله الا الله لا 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 بسم الله اعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء. بسم الله أعوذ بالله من الشيطان. علشان أكون صادقة معاكم، النوع ده من المحتوى أنا ما بحبوش، وبحس إنه معظم الحاجات اللي فيه فيك ومش حقيقية، وفعلا بحس إن يمكن معظم الفيديوهات اللي فيه بتستخف بعقل الناس اللي بيتفرجوا عليها. ولكن هل فعلا كل الفيديوهات اللي عنده كلها فيك؟ ما يمكن يكون عنده فيديو أو 2 حقيقيين زي مثلا المقطع اللي فات ده، والباقي بيحطوا فيك كده كنوع من أنواع الحشو يعني، وإن هو يجذب الجمهور مش أكتر. يعني مثلا أنا لو جيت أفسر اللي فات ده، هل يا ترى هو فعلا فيك؟ هل فعلا فتح الابواب اللي بتتفتح كلها لوحدها دي فيك، ولا هل هي حقيقه؟ يعني لو افترضنا ان هو فيك، طب عملها ازاي؟ يعني هو مثلا حط كرتونه او حاجه وحط فوقيها تراب، وبعد كده وصل الكرتونه دي بسلك مش متشاف، وبعد كده خلى حد من بعيد يشيلها بطريقه معينه بحيث ان هي تطلع من تحت لفوق بالشكل ده، ولا يا ترى هي فعلا حقيقيه وحصلت؟ بصراحه انا مش هقدر اجزم في حاجه زي كده. ولا يا ترى انتوا شايفينها فعلا حقيقيه؟ انا هستنى تكتبوا لي رايكم في التعليقات. طبعا عماله اقول لكم اسامي الناس اللي ذكرت فيديوهاتهم دي كلها على تيك توك، فمفيش اي مانع ان انا اذكر لكم اسم الاكونت بتاعي برضه على تيك توك، اسمه ونس 2024، لو حابين ان انتوا تتابعوني تشرفوني وتنوروني. لحد هنا الفيديو بتاعي هيكون خلص، ولكن فيديوهاتي اكيد ما خلصتش، فاستنوني كل يوم جمعه ميعادنا مع الرعب. لو عجبكم الفيديو متنسوش تعملوا سبسكرايب ولايك، وسيبوا كومنت برايكم فيه، وايه اكتر مقطع فيهم عجبكم. متنسوش تعملوا سبسكرايب ولايك، واستنوا في فيديو جديد وحلقة جديدة. سلام.